يا ذا الجلال بفضل من إليه سعت ضب الفلات وقد شكت، فأنت رجائي يا إلهي وسيدي، فكل لميم الجيش إن رام بي عبت، وكف جميع المضرين كيدهم، وعني بأقسامك حتما وما حوت. فيا خير مسؤول وأكرم من أطلع، ويا خير مأمول إلى أمة خلت، أقد كوكبي بالاسم نورا وبهجة مدى الدهر والأيام يا نور جلجلت، بآج أهود جلمهوج جلالة جليل جلجليوت جماه تمهردت، لتعداد أبروم وسمراز أبرم وبهرة تبريز وأم تبركت، تقاد سراج النور سرا بيانة، تقاد سراج السرج سرا تنورت، بنور جلال بازخ وشرمطق لقدوس بركوت به النار أخمدت، ياه ويايوه نموه أصاليا لطمطم مهراش لنار العدا سمت، بهار أهيل شلع شلعوب شالع طهي طهوب طيطهوب طيطهت، أنوغ بيملوغ وأبروخ أكسمت، بتمليق آيات شنوخ تشمخت.